سلام سلام حبوبات، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف. حبيت نطلع عليكم بهاد la vidéo القصيره. جبت لكم هاد التشكيلة الرائعة والجميلة جدا تاع الحلويات اللي راهم tendance هاد العام في العراس. هاد الحلوة يا البنات راهي دايرة حاله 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 حاله. هكذا باش تدو فكرة، هكذا الحفلات ديالكم، لعراسكم. هاد الحلويات البنات يصلحوا لجميع المناسبات، من كلش، العراس، الخطبة، الشوفة، حفلات التخرج، BEM، bac، حفلات الختان، كلش كلش، للعيد، للمهيبة، المناسبات كامل يصلحوا فيهم هاد الحلويات. نخليكم مع هاد الصور البنات، وراني نسيي ان شاء الله chaque fois نحط لكم وصفة في القناة، وصفة تاع هاد الحلوة بجميع اسرار نجاحها باذن الله. يكون عندي برك شوية وقت، مع هاد الايامات راني عندي شوية خدمه. كي يكون عندي الوقت ان شاء الله راني نحط لكم الوصفات كامل تاع هاد الحلويات. تهلاو لي بزاف بزاف في روحتكم حبوباتي، ومع السلامه.